السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رزق کو بڑھانے، دولت بڑھانے کا بہت ہی اچھا وظیفہ ہے۔ یہ ہفتے میں آپ نے ایک دفعہ کرنا ہے۔ رزق کی فراخی کی مصنون دعا حدیث شریف میں ہے کہ ایک شخص نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، دنیا نے مجھ سے منہ پھیر لیا ہے اور میرا ہاتھ تنگ ہو گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تجھے تسبیح ملائکہ کی خبر نہیں ہے جس سے خلائق کو رزق دیا جاتا ہے؟ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ کیا ہے؟ فرمایا، سبحان اللہ العظیم، سبحان من یمن ولا یمن علیہ، سبحان من یجیرہ ولا یجار علیہ، سبحان من یبرأ من الحول والقوة الیہ، سبحان من التسبیح منہ علی من اعتمد علیہ، سبحان من کل شیء یسبح بحمدہ، سبحانک لا الہ الا انت وبحمدک یا من یسبح لہ الجمیع تدارکنی فانی جزوع۔ پھر اس کے بعد 100 مرتبہ استغفار پڑھیں اور اس کو جمعہ کے دن صبح سے لے کر جمعہ کی نماز تک پڑھنا چاہیے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے یہ دعا بتائی، اللہم استرنی بالعافیت فی الدنیا والآخرہ۔ نیز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو روزانہ 100 مرتبہ یہ کلمات کہے گا، رزق کے دروازے اس پر کھل جائیں گے، وہ قبر کے فتنہ سے بھی محفوظ رہے گا اور جنت میں جائے گا، اور دنیا اس کے آگے جھکی رہے گی، اور اس کے ہر کلمہ سے اللہ تعالی فرشتے پیدا کرے گا جو اللہ کی تسبیح کے ساتھ اس شخص کے گناہوں کی معافی کے لیے دعا کریں گے۔ وہ کلمات یہ ہیں، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ اس وظیفہ کو آپ نے 100 مرتبہ ہر دعا کو پڑھنا ہے، اور جمعہ کے دن آپ نے صبح سے لے کر جمعہ تک جب بھی آپ کا ٹائم لگے اس وقت آپ نے اس کو اچھی طرح پڑھ لینا ہے، یا میں یہ ریکارڈنگ کرنے لگا ہوں، آپ نے اس کو اچھی طرح سن لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے رزق میں اللہ کی طرف سے اتنی برکت آئے گی، اتنی بڑھوتری آئے گی کہ آپ بھی انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ رزق اللہ کی ذات کہاں کہاں سے آپ کو عطا کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ العظیم، سبحان من یمن ولا یمن علیہ، سبحان من یجیرہ ولا یجار علیہ، سبحان من یبرأ من الحول والقوة الیہ، سبحان من التسبیح منہ علی من اعتمد علیہ، سبحان من کل شیء یسبح بحمدہ، سبحانک لا الہ الا انت وبحمدک لا الہ الا انت وبحمدک یا من یسبح لہ الجمیع تدارکنی فانی جزوع۔ سبحان اللہ العظیم، سبحان من یمن ولا یمن علیہ، سبحان من یجیرہ ولا یجار علیہ، سبحان من یبرأ من الحول والقوة الیہ، سبحان من التسبیح منہ علی من اعتمد علیہ، سبحان من کل شیء یسبح بحمدہ، سبحانک لا الہ الا انت لا الہ الا انت وبحمدک یا من یسبح لہ الجمیع تدارکنی فانی جزوع۔ سبحان اللہ العظیم، سبحان من یمن ولا یمن علیہ، سبحان من یجیرہ ولا یجار علیہ، سبحان من یبرأ من الحول والقوة الیہ، سبحان من التسبیح منہ علی من اعتمد علیہ، سبحان من کل شیء یسبح بحمدہ من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزوع۔ سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزوع۔ سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزوع۔ سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزوع۔ سبحان الله العظيم، سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجيره ولا يجار عليه، سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه، سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه، سبحان من كل شيء يسبح بحمده، سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزوع۔
سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجيره ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجيره ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجره ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجره ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجره ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تباركني فإني جزوع
سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول ولا قوة إليه سبحان من يتصبح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تداركني فإني جزء عنه سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان
سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من اعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من فإني جزوع سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من الإنسان
سبحان الله العظيم سبحان نبي من ويمن وليس ونبي جل وجل وليس ونبي إبراهيم وحول وقوة ليس ونبي سمن من وعلى من يضم عليه سبحان من كل شيء يسبح من يده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يمن سبيل الجميع من يزون سبحان الله العظيم سبحان ويمن وليس ونبي جل وجل وليس ونبي إبراهيم وحول وقوة ليس ونبي سمن من وعلى من يضم عليه سبحان من كل شيء يسبح من يده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يمن سبيل الجميع من يزون سبحان الله الذي لم يكن عليه عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه على من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه ولا من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجار عليه سبحان من يبرأ من الحول والقوة إليه سبحان من التسبيح منه وعلى من يعتمد عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع تبارك من يزون
سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يقرأ من حول ولا قوة إليه سبحان من التصبيح من ولا من يتبع عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يوم يسبح له الجميع من الجزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يقرأ من حول ولا قوة إليه سبحان من التصبيح من ولا من يتبع عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يوم يسبح له الجميع من الجزون سبحان الله الذي سبحان من يمن ويمن عليه سبحان من يجر ويجر عليه سبحان من يقرأ من حول وقوة إليه سبحان من تسمعون على من يعظم عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع من الجزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يقرأ من حول وقوة إليه سبحان من التصبيح منه على من يعظم عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع من الجزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ولا يجر عليه سبحان من يقرأ من حول ولا قوة إليه سبحان من التصبيح منه على من يعظم عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع من الجزون سبحان الله العظيم سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجر ويجر عليه سبحان من يقرأ من حول ولا قوة إليه سبحان من التصبيح منه على من يعظم عليه سبحان من كل شيء يسبح بحمده سبحانك لا إله إلا أنت وبحمدك يا من يسبح له الجميع من الجزون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة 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 اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة
اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة اللهم استرني بالعافية في الدنيا والآخرة لا إله إلا الله الملك الحق المبين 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين